السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من أخطر ما تنبأت به سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف، حيث توقعت ليلى عبد اللطيف في أحداث خطيرة لإيران وغيرها من الدول في توقعات جديدة. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. في توقعات ليلى عبد اللطيف هذا اليوم، حيث قالت أننا أمام مشهد غير مسبوق، حيث أن هذه المرة قد يكون في صالح إيران، بينما تقف قوى كبرى في حالة ارتباك تحاول إعادة حساباتها في سباق مع الوقت، وترى أن قاذفة قنابل تقف في حالة ترقب تنتظر فقط صدور الأوامر للانطلاق لتنفيذ ضربات قد تغير شكل المنطقة بالكامل. وتضيف ليلى عبد اللطيف بأن الضربات القادمة لن تكون عادية بل ستكون ضربات قاضية، وقد تسبق أي جهود للوساطة حتى تلك التي تقودها باكستان، والتي تحاول فيها بكل قوتها احتواء الموقف. لكن المفاجأة الكبرى أن أي وساطة لوقف الحرب الآن قد تعني شيئا واحدا فقط، وهو انتصار إيران. في المقابل ترى أن إسرائيل تتوسع ميدانيا، خاصة في جنوب لبنان، في محاولة لفرض واقع جديد على الأرض، بينما تقترب الولايات المتحدة من اختبار صعب قد يصل إلى حد التدخل البري رغم خروج ملايين المتظاهرين في أمريكا وأوروبا رفضا لهذه الحرب. وتكشف ليلى عبد اللطيف عن التصعيد الخطير، حيث تتمكن إيران من إسقاط مسيرات ومقاتلات وتعطيل طائرات التزويد بالوقود، في تطور يربك الحسابات العسكرية بشكل كبير. وفي الوقت نفسه يظهر تناقض واضح، حيث يتحدث دونالد ترامب عن مفاوضات بينما يقوم بإرسال آلاف الجنود والمارينز إلى المنطقة، في خطوة توحي بأن ما يقال في الإعلام يختلف تماما عما يحضر له على الأرض. المعركة الآن لم تعد مجرد مواجهة تقليدية، بل أصبحت معركة على المضايق الحيوية، وعلى رأسها مضيق هرمز، حيث يقف الاقتصاد العالمي كله على حافة الانهيار. تقول ليلى عبد اللطيف في توقعاتها إن إسرائيل لم تعد تقاتل على جبهة واحدة، بل على ثلاث جبهات في وقت واحد، بعد دخول الحوثيين إلى ساحة المواجهة باستخدام المسيرات والصواريخ، بينما يعيش العراق تحت ضغط الضربات المتبادلة أيضا، في حين يبدو نفط الخليج وكأنه في حالة ترقب خطير. من أخطر ما جاء في توقعات ليلى عبد اللطيف أن إيران قد تتمكن من شل عمل الأقمار الصناعية الأمريكية عبر استهداف مراكز الرصد الأرضية داخل القواعد العسكرية، مما قد يفتح الباب أمام مرحلة جديدة في الحرب التكنولوجية. ومع اتساع رقعة الضربات داخل العمق الإيراني، تشير التوقعات إلى أن الأسابيع القليلة القادمة قد تشهد وصول الهجمات إلى معظم المدن في تصعيد غير مسبوق. في المقابل ترتفع أصوات القاذفات من قواعد في البحر المتوسط وسط تحذيرات من أن الدمار الأعظم لم يبدأ بعد، بل لا يزال قادم. ورغم كل هذا لا تزال باكستان تحاول الاتصالات مستمرة ووساطات لم تتوقف في محاولة أخيرة لمنع الانفجار الكبير. لكن السؤال الأخطر الآن، هل يمكن إيقاف هذه الحرب أم أن الجميع دخل بالفعل في نقطة لا عودة؟ تقول ليلى عبد اللطيف في تنبؤاتها أن المعركة لم تعد عسكرية فقط، بل أصبحت سياسية واقتصادية ونفسية، حيث تلعب أمريكا على حبال متعددة بين الدعوة للحوار والاستعداد للضربة الكبرى. ترى أن روسيا والصين لن تقف موقف المتفرج، بل إن دعمها غير المباشر قد يغير موازين القوى ويجعل الصراع أكثر تعقيدا. أما الدول العربية فتثير كما وصفت على حروف من نار،
تزن كل كلمة وكل موقف بدقة شديدة، لأن أي تدخل مباشر قد يشعل سلسلة حرب لا تنتهي، وتحذر من أن دخول أي طرف عربي بشكل مباشر قد يحول الصراع إلى حرب إقليمية مفتوحة، بل وربما إلى صراع طويل الأمد يشبه ما حدث في حرب العراق وإيران. وتضيف ليلى عبد اللطيف في توقعاتها أن ما يحدث الآن قد يكون أكبر عملية استنزاف في تاريخ المنطقة، استنزاف للقوة والمال والبشر، بينما يقف آخرون يراقبون المشهد. من أخطر النقاط اللي أثارت الجدل إن إسرائيل رغم قتالها على عدة جبهات تظهر مؤشرات داخلية على التعب، بل وتحذيرات من احتمال تراجع قدراتها على الاستمرار في الحرب، لكن في المقابل تستمر العمليات العسكرية وكأن آلة الحرب لا تتوقف. أما عن التناقض في تصريحات ترامب بين الدعوة للتفاوض والتحضير للحرب، فنراه جزءا من لعبة سياسية تهدف إلى كسب الوقت فقط واستنزاف الخصم قبل توجيه الضربة الحاسمة والقاصمة. وفي مشهد أكثر تعقيدا تشير ليلى عبد اللطيف إلى أن الحوثيين وحزب الله والحشد الشعبي جميعهم جزء من معادلة أكبر يتم استخدامها في توقيتات محسوبة بدقة، وتكشف التوقعات أن هذه الحرب قد لا تكون مجرد صراع إقليمي، بل اختبار حقيقي لقوة الشرق الأوسط في مواجهة الغرب، وأيضا بمشاركة غير مباشرة من قوة كبرى. لكن ما لم يقال بعد هو الأخضر. تقول ليلى عبد اللطيف إننا لا نرى أي كل شيء، بل نرى فقط ما يسمح لنا برؤيته، بينما في الخباء ترسم سيناريوهات أكثر خطورة قد تغير مسار الأحداث بالكامل خلال لحظات. وتضيف ليلى عبد اللطيف: أرى غرفة عمليات تعمل على مدار الساعة، قرارات تتخذ في ثواني قد تكلف آلاف الأرواح، وتحركات عسكرية غير معلنة في الإعلام لكنها تقرر مصير دول بأكملها. وترى أن المرحلة القادمة لن تكون فقط صراع وصواريخ وطائرات، بل صراع عقول وصراع تكنولوجيا وصراع سيطرة على المعلومات، حيث تشير إلى أن الحرب الإلكترونية ستكون أحد أخطر أسلحة هذه المرحلة، تعطيل أنظمة واختراقات وشلل في البنية التحتية، وقد تستيقظ دولة كاملة لتجد نفسها خارج الخدمة. وتحذر: قد نسمع خلال الفترة القادمة عن انقطاع مفاجئ في الاتصالات والإنترنت في بعض المناطق، ليس بسبب عطل بل بسبب صراع خفي لا يرى. أما عن الاقتصاد العالمي فتقول إنه يقف الآن على حافة الانهيار، وأي تصعيد جديد في منطقة الخليج خاصة حول مضيق هرمز قد يؤدي إلى قفزة جنونية في أسعار النفط حول العالم. وهذا ما توقعت به ليلى عبد اللطيف، حيث قالت: أرى أن دولا قد تعاني بصمت تحاول الحفاظ على استقرارها الداخلي، بينما الضغط الخارجي يزداد يوما بعد يوم في مشهد أكثر تعقيدا. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم وإلى توقعات جديدة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.